سي بيان. من بعد ما شلنا في الفقره الاولى لي زوبير شلنا لاسيرسيو او بيان البروبوزيسيون، نشوفوا دابا الفقره الثانيه اللي نشوف فيها لي زوبيراتور لوجيك. مي كنقول لي زوبيراتور لوجيك il existe deux types de opérateurs logiques. il existe deux types de opérateurs logiques اللي هما كالتالي: كاين لوبيراتور لوجيك اللي هو اي، وكاين لوبيراتور لوجيك اللي هو او. سي بيان. الوغ pour chaque opérateur نشوفوا عندنا شنو هو لو رول ديالو. كناخذوا باغ اكزومبل عندنا بي واحد البروبوزيسيون اللي هي بي، وعندنا بروبوزيسيون باغ اكزومبل اللي هي كي. هنا اوسي ناخذوا عندنا بروبوزيسيون بي وعندنا بروبوزيسيون كي. حنا غنديروا مثال تطبيقي اللي هو على شكل اكزرسيس اللي يكون كيبينهم كثر. شنو كناخذ؟ كنقول بي اي كي. هذه كامله اش كتولي سو فورم دان اسيرسيون او بيان دان بروبوزيسيون. كنقولوا البروبوزيسيون نسميوها باغ اكزومبل بي 1، نسميوها بي واحد باغ اكزومبل. شنو كنقولوا؟ البروبوزيسيون بي 1 سي كوا؟ بي 1 هي بي اي كي، وناخذوا هذه او، يعني حتى هذا اوبيراتور نسميو كذلك هذه باغ اكزومبل بروبوزيسيون بي 2. شنو هي البروبوزيسيون بي 2؟ هي بي او كي كيلو. سي بيان. الوغ هنا خصنا نتعلموا اللي مهم شنو هو. خصني نكون شاد مزيان فاهم الطابلو دو فيغيتي دو شاك بروبوزيسيون. هذه عندها ان طابل دو فيغيتي ديالها، وكذلك هذه عندها ان طابل دو فيغيتي ديالها. اذا طابلو دو فيغيتي شنو الدور ديالو؟ غنحاولوا نشرحوه باش نوضحوا. مي قبل ما نشرحوه نعطيو مثال هنا على هاد بي. مثلا شنو ممكن تكون بي 1 باغ اكزومبل تكون اكس، اولا ناخذوا ارقام من بعد عاد نشوفوا في لي فونكسيون بروبوزيسيونيل هي اللي نشوفوا اكس ولي فاريابل. دابا كنهضروا غير بالارقام اللي واضحين. عندنا 1 بلس 2 est égal à 5 اللي هي بي اي 3 inférieur à 7. هاي فوالا بحال اللي هذه هي البروبوزيسيون، هذه هي البروبوزيسيون بي، وهذه 3 انفيريور باردو هنا انفيريور ا 7. سي بيان. هذه هي البروبوزيسيون بي وهذه هي البروبوزيسيون كي. هنا كذلك نقدر ثاني ندير بي 2. مثلا عندنا نعاود نفس الشيء 1 بلس 2 est égal à 5 ou 3 inférieur à 7. إذا أوسي هذه هي اللي كتغوبريزونتي البروبوزيسيون بي، وهذه كتغوبريزونتي هاد البروبوزيسيون كي. سي بيان. دونك هذه كامله شنو كتسمى؟ بروبوزيسيون بي 1. شحال فيها من بروبوزيسيون؟ فيها 2 بي اي كي، وغوليي باغ ان اوبيراتور اللي هو اوبيراتور لوجيك. بون اذا حنا خصني باش يمكن لي نكون عندنا او بيان بور دوني لا فالور دو فيريتي دو شاك بروبوزيسيون من يكونوا فيهم لا فالور، من يكونوا فيهم لي زوبيراتور، خصنا نكونوا كان ميتريزيو او بيان فاهمين مزيان طابلو دو فيريتي دو شاك بروبوزيسيون. نحاول نكتب هنا طابلو دو فيريتي ديالهم. اذا خديت الوقت فين كندير هاد لي طابلو دو فيريتي من بعد ما عرفنا قلنا شنو هو لوبيراتور اي وشنو هو لوبيراتور او، شنو هما لوبيراتور لوجيك اون جينيرال وكيفاش كنحطهم في البروبوزيسيون. ناخذ طابلو دو فيريتي اسكون ابيل هذا طابل دو فيريتي ديال لوبيراتور اي، وهذا طابل دو فيريتي ديال لوبيراتور او. سي بيان. اذا شنو غناخذ هنا؟ غناخذ هاد البروبوزيسيون بي فري فري فو فوس، فري فوس فوس. اذا ولا ما بغيتش ندير فري ندير واحد. سي بيان. انا غندير هنا واحد باش يبان متنوع داكشي. غنجي لهادي غناخذ فري فوس نخالفهم فري فوس. سي بيان. دونك فري و فري شنو كتعطيني؟ بور لوبيراتور اي كتعطينا فري، فري و فو كتعطينا فوس، فوس و فري اش كتعطينا؟ فوس، فوس و فوس كتعطينا فوس. اذا صحيحه صحيحه كتعطي صحيحه، ما عدا ذلك فهم كلهم خاطئين. نجي لهنا نبدل. شنو خدينا؟ قلنا فغي ممكن ندير واحد، واحد فوس هي زيرو زيرو. اذا
هنا ناخد واحد كوم كوا راها فغي وهذه زيرو كوم كوا راها فوس واحد زيرو سي بيان. اذا هنا في توليكا هنا في هاد الحاله هادي في توليكا شنو كيكونوا فغي صوف في هاد الحاله هادي ما يكونوا لي دو فوس. اذا هنا زيرو ما عدا ذلك كيكون واحد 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 فغي فغي فغي. حاله وحده اللي فيها فوس هي ما يكونوا بجوج فو سي بيان. بون اذا هذا هو الطابلو دو فيغيتي ديال من طابلو دو فيغيتي ديال لوبيراتور لوجيك اي وهذا طابل دو فيغيتي ديال لوبيراتور لوجيك اللي هو او. مزيان دابا المشكله فين كتبقى شنو غندير به؟ خصنا نتعلموا كيفاش نخدموا. من بعد ما عرفنا طابلو دو فيغيتي بوغ لي شاك من هاد لي شاك بروبوزي هاد لي شاك اوبيراتور خصني نشوف كيفاش غنخدم بيهم انا كيفاش غيتحطوا لي في كيستيون نشوفهم. حنا قلنا هنا ناخذو كوم اكزامبل سؤال باغ اكزامبل باش تشوف كيفاش طريقه السؤال كتعطى. ديتيرميني لا فالور دو فيريتي. ديتيرميني لا valeur de vérité يعني la valeur de vérité de chaque proposition ou bien assertion. C'est bien. Donc déterminer la valeur de vérité de chaque بروبوزيسيون. اذا كيفاش غنديتيرمينيو هاد لا فالور؟ اذا كيفاش هنا السؤال عاطينا البروبوزيسيون بي هي الاولى شنو فيها اونتر بارونتيز باغ اكزومبل راسين كاري 4 بلس 1 racine carré 4 plus 1 inférieur à 7 et P appartient l'ensemble N. مزيان هذه بي 1. نمشيو لبي 2 باغ اكزومبل نزيدو مثال اخر نديرو كذلك غاسين كاري نعاود نفس غاسين كاري 4 بلس 1 باش يبان لكم الفرق كيفاش انفيريور ا 7 اي باغ اكزومبل بي هنا بدل غير هذه ابارتيانا ار سي بيان. اذا سي كوا دوني لا فالور دو فيريتي يعني مين يصيب هاد السؤال ديال ديتيرميني لا فالور دو فيريتي كنقول لهم هادي اسكو هاد بي ان فغي ولا فوس. يعني خصني نجاوب الجواب ديالي شنو هو واش فغي ولا فوس. دونك مي كنصيب لا فالور دو فيريتي او بيان لا فالور دو فيريتي ديال لي بروبوزيسيون خصني نقول اسكو هادوك لي بروبوزيسيون فغي او بيان فوس. سي بون. دونك مي كيفاش غنتعامل معاهم؟ خصني نتعامل معاهم ابارتيغ ديال واش ديال هاد لي طابل دو فيريتي. راه واضحه يعني الا فهمتي هذيك كاع تو لي بروبوزيسيون يجيوك ساهلا. اذا اول حاجه خصني نسيليكسيوني شمن اوبيراتور لوجيك عندنا في هذه. عندنا فيها لوبيراتور لوجيك اللي هو اي سافو دير كو غنخدم بهذا الطابل هذا. بالنسبه لهذه نحاول نبدل لوبيراتور ندير او باش يكونوا الامثله متنوعين. اذا طونكو عندنا هاد لوبيراتور او خصني نخدم بهذا الطابل هذا. اذا عندي دو طابل بوغ لي زوبيراتور لوجيك. يا لوبيراتور اي غنخدم بهذا يا لوبيراتور او غادي نخدم بهذا. كيفاش؟ حنا نجيو ونشوفوا حاله بحاله. دونك شنو هو الجواب؟ غنجي قدام هاد بي 1 هنا نعاود نكتب بي 1 وغنجي هنا ونكتب بي 2 سي بيان. هادي اللي كنجاوب عليها في ورقه ديال التحرير ديالي سي بون. بون سي اذا نجي لهنا شنو عندنا؟ عندنا هذا هو اللي كيغوبريزونتي شنو؟ هاد بي وهاد الثاني هو اللي كيمثل البروبوزيسيون كي سي بيان. غاسين كاري 4 بلس 1 شحال هي غاسين كاري 4؟ هي 2 بلس 1 شحال هي؟ كتعطيني 3. اسكو 3 انفيريور ا 7؟ وي 3 انفيريور ا 7. دونك الاولى كي دايره فغي ها هي فغي كنكتبها.
سي بيان. عندنا بي ابارتيان ان، نو بي ابارتيان ار، هذه اعداد صحيحه طبيعيه دونك نابارتيان با، دونك هذه مالها فوس، نكتب اف. مزيان. اذا كنحاول ناخذ كل وحده وحده. خديت هاد الاولى هادي وشتها اسكو فغي ولا فو، هادي صناها فغي. غاسين كاري 4 بلس 1 انفيريور ا 7، عاديه منطقيه. علاش؟ حيت غاسين كاري 4 هي 2، 2 بلس 1 3، 3 انفيريور ا 7. بي ابارتيان ان، اسكو فغي؟ نو فوس. سي بيان. دابا نجي ونرجع للطابلو دو فيغيتي. شنو عندي الاولى فيها فغي والثانيه شنو فيها فوس. اذا شمن حاله عندي في الطابل دو فيغيتي؟ هادي. عندنا هاد الحاله هادي كتقارن غا بهاد لا طابل هذا. دونك فغي و فو شنو كتعطيني؟ فوس. وكتكتب هنا بروبوزيسيون الاولى فوس. نجي دابا لهنا عندنا غاسين كاري 4 بلس 1 انفيريور ا 7، ديجا جاوبنا عليها فغي، باينه راح جاوبنا عليها في الاول. دونك فغي. نجي لهنا بي ابارتيان ار حتى هي فغي. اذا ونرجع للطابلو دو فيغيتي. مي كنقول فغي يعني بلا ما نبقى نعاودها ديما، مي كنقول فغي راه بحال اللي كنقول واحد، العدد واحد، يعني فغي هي واحد وفوس هي زيرو، واحد. اذا نرجع للطابل ديالي دو فيغيتي ونشوف 1 و 1 كتعطيني 1، دونك هذه اما نكتب 1 او نكتب فغي. وهكا كنجاوب على هكذا، كنجاوب على جميع الحالات اللي كيكون فيهم هاد لي زوبيراتور. دونك مي كنصيب لوبيراتور سواء اي سواء او، كنحاول نأطر لوبيراتور ونشوف الطابل اللي غنخدم به. كنشوف هادي وحدها كي دايره واش فغي ولا فو، كنشوف هادي وحدها كي دايره واش فغي ولا فو، وكنرجع للطابل ديالي وكنشوف فغي مع فو واش غتعطيني، فو مع فو واش غتعطيني، وهكا كنجاوب على ديال اولا كنكونوا وضحنا لي زوبيراتور لوجيك. من بعد دابا غننتقلوا للفقره الثالثه في فيديو اخر اللي غنشوفوا فيها لا نيغاسيون.